كي تسخن الدنيا نبدو نخمو في وجوهنا وال peau متاع البدن متاعنا ونحميو فيها avec des écrans باش ما تتحرقش بالشمس، وديما ننساو فروة الراس اللي هي بيدها exposée للشمس، وهذا خطر كبير surtout للعباد اللي شعرهم خفيف ولا عندهم un début de calvitie، على خاطر فروة الراس exposée directement ل les rayons UV، وهذايا ما يبدلش لون الجلدة كهو، اما يتسبب في des micro-inflammations ويشيح l'environnement اللي tout autour de la racine. معناها بوصيلاتك قاعدين يتحرقوا بشوية بشوية وانت ماكش فايق، والالتهاب هذا يخلي الشعرة تولي fragile، تتكسر فيسع وتطيح، ومع الوقت la densité تبدا تنقص بشوية بشويه. يعني ال saison تاع العروسات والبحورات تنجم تبداها ب look وتكملها ب look اخر كان ما تحميش روحك. وهذوما ثلاثة نصايح تنجم تعملهم باش تحمي فروة راسك. 1، تلبس كاسكيت ولا شابو كي تبدا البرة في القايلة. 2، تستعمل des sprays protecteurs للشعر اللي فيهم des écrans solaires. 3، إذا كان جلدة راسك حمارت، استعمل des lotions apaisantes باش تبرد فروة الراس وتنقص من les micro-inflammations. وانتوما شنو هما المشاكل اللي تلقاوهم اكثر مع شعركم في الصيف ولا في السخانة؟ اكتبوهم لي في les commentaires باش نجاوبكم عليهم في الفيديوهات الجاية.